مرحبا. مرات تطلب رأي واحد بموضوع مصيري وينطيك حل يوديك بداهية. تدرون ليش العراقي يقول اخذ الشور من راس الثور؟ الثور معروف بقوته وبضخامته، بس ما معروف بالذكاء او التفكير العميق. فمن تروح تطلب الشور، يعني تطلب نصيحة من شخص عقله ناشف او ما يفهم بغير الامور السطحية، فانت هنا تطلب المستحيل. المثل يعلمنا ان النصيحة لازم تنطلب من اهل الاختصاص واصحاب العقول الراجحة، لان اللي تطلب النصيحة من راس الثور لا يزعل اذا النتيجة كانت نطحة تخرب كل مخططاته. بصراحة، كم مرة اخذتوا شور من راس الثور وندمتوا؟ ومنو كانت اغرب نصيحة سمعتوها بحياتكم؟ او شنو كانت اغرب نصيحة سمعتوها بحياتكم؟ تاق صاحبك اللي نصائحه دائما توديك بدهية او توديك للقاضية. وتابعوني باكر وقصة مثل جديدة. في امان الله.